السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. الفيديو ديالي غادي يكون على الداله العكسيه اللي هي واحد الفقره ضمن الدرس ديال الاشتقاق ودراسه الذوات. واحد الفقره اللي ما كتعطيوش اهميه بزاف، الوغ كو هي كتحط في الامتحان الوطني، خصكم تكونوا شادينها مزيان. هي دونك الداله العكسيه ماشي شي حاجه اللي صعيبه، جوست من التمارين حتى كتكونوا فاهمينها اكثر. دابا غادي نحاول نفصل هاد الفقره اكثر فاكثر، هكا غادي تفهموها، ومن خلال التمارين حتى هما غادي تفهموها اكثر. دونك دابا خلينا نبداو في لا فيديو. دونك اول حاجه غادي نبداو فيها في هاد الفقره هي خاصيه. دونك غادي نبداو باول حاجه هو تعريف. اذا كانت f متصله ورتيبه قطعا على واحد المجال اللي هو I، فإن f تقبل دالة عكسية معرفة من f ل I إلى I. دونك الدالة العكسية ونرمز لها ب f موان 20. دونك هذا هو التعريف ديال شنو كنعنيو بالداله العكسيه. دونك هذه تعريف الداله العكسيه. باش نقولوا ان اف كتقبل داله عكسيه، فاول حاجه خاص اف تكون متصله وتكون رتيبه قطعا. شنو هي رتيبه قطعا؟ يعني يا اما تكون تزايديه قطعا او لا تناقصيه قطعا على واحد المجال. دونك فاش كيتحققوا لنا هاد جوج شروط، دونك هاد جوج شروط اللي كاين هنا فهما مهمين. عاد تقولوا ان اف تقبل داله عكسيه. هادشي غادي تفهموا اكثر في التمارين. دونك الا كانت عندنا واحد الداله اف كانت هو الاول متصله ومن بعد رتيبه قطعا، يعني يا اما تزايديه قطعا او تناقصيه قطعا. دونك خصها تكون في ديك المجال يا اما تزايديه قطعا، يعني ما خصهاش تكون تزايديه وتناقصيه، دونك خصها تكون تزايديه قطعا او لا تناقصيه قطعا. عاد نهضروا على الداله العكسيه. دونك باش نفسروا هذا الشيء اكثر، فكما كنت قلت لكم في الفيديو قبل، فكنقولوا ان اف يعني الداله اف كتكون معرفه من واحد المجال، مجموعه الانطلاق حتى لواحد مجموعه الوصول. دونك كنقولوا ان اف دونك كيكون عندنا جوج مجالات. فوالا هنا كيكون اكس وهنايا اف لي اكس اللي هو كتساوي ايكال. دونك من هنا لهنا كنمشيو بالاف. دونك اي عنصر خدينا هنا اكس، مثلا خدينا هنا واحد، خدينا 4 3 على 2. دونك فاش ناخذوا اي عدد في مجموعه الانطلاق اللي هي هذه وهذه مجموعه الوصول. دونك اي اكس خدينا منها نلقاو اف دي اكس مثلا نديرو هنايا 2، هنايا ناقص 3، هنايا 8. مثلا اف لي واحد كتكون هي 2. دونك غنديروها لكم بلون اخر. اف لي 4 مثلا هي ناقص 3، و اف لي 3 على 2 هي 8. دونك كيكون كل عنصر من مجموعه الانطلاق عنده الصوره ديالو في مجموعه الوصول، يعني كيكون عنده صوره وحيده. هادشي علاش كنهضروا على هنا رتيبه قطعا. فاش كتكون رتيبه قطعا فكل عنصر من هنا كيكون عنده صوره وحيده، ما كيكونش عنده جوج صور. هنايا باش نهضروا على الرتابه تكون رتيبه قطعا، يعني كل عنصر من هنا خاص يكون عنده صوره وحيده من هذه المجموعه ديال الوصول. دونك هادو هما يعني كما قلت لكم الشروط باش تحقق. دونك اف موان فاش كتكون اف كنمشيو من مجموعه الانطلاق نحو مجموعه الوصول. اف موان العكس ديالها كنمشيو من مجموعه الوصول لمجموعه الانطلاق. دونك اف موان كتكون هكا. هذا راه بالزرق. دونك كما قلت لكم هذه مجموعه الانطلاق وهذه مجموعه الوصول. دونك كل عنصر عندنا هنايا عنده صوره وحيده. دونك فاش كنبغيو نديروا اف موظفه كنكونوا كنديروا العكس. دونك كنمشيو من مجموعه الوصول لمجموعه الانطلاق. مثلا هنا الا كانت اف لي واحد، الا كانت عندنا اف لي واحد كتساوي 2، ف يعني العكس ديالها اللي هي اف موان 1. دونك اف موان 1 ديال 2 كتساوي 1. دونك اف لي واحد كتساوي 2، اف موان 1 ديال 2 كتساوي 1. دونك كما قلت لكم اف كتمشي من مجموعه الانطلاق نحو مجموعه الوصول، اف موان 1 كتمشي من العكس، من مجموعه الوصول كتزيد لمجموعه الانطلاق.
دونك من خلال هذا المثال اللي عطيتكم هنايا غادي يعني كما كنعرفوا حنا ديما كنعرفوا ان اف لي اكس كتساوي y، يعني اف موان 1 ديال y كتساوي اكس. دونك العكس ديالها، يعني من هذا المثال اللي درت لكم هنايا يعني اي اكس عطيتيه هنايا مثلا عطينا اف لي 4 كتساوي ناقص 3، دونك اف موان 1 ديال ناقص 3 كتساوي 4، اف لي 3 على 2 كتساوي 8، اف موان 1 ديال 8 كتساوي 3 على 2. دونك هذه هي كما كنقولوا اف لي اكس كتساوي y. دونك الداله العكسيه ديال اف مثلا اف موان 1 ديال y كتساوي اكس. دونك كنبداو كما قلت لكم كتكون معرفه على المجال اف لي اي. لا هذا هو المجال اي، دونك هذا هو المجال اي وهذا راه هو المجال اف لي اي. فعلاش الداله اف موان كتكون معرفه كما قلت لكم من المجال اف لي اي نحو المجال اي، يعني كتكون من هذه مجموعه الوصول اللي هي اف لي اي نحو مجموعه الانطلاق اللي هي اي. دونك هذه هي الخاصيه ديال هذا هو التعريف ديال الداله العكسيه. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا على الاقل واحد اللمحه بسيطه عليها. دونك دابا نكملوا حاجه اخرى. بون دابا ندوزو لاول مثال توضيحي على الداله العكسيه. دونك عندنا اف داله عدديه معرفه بما يلي اف اكس كتساوي 5 اكس زائد 3. اول حاجه خاصنا نبينوا ان الداله اف تقبل داله عكسيه على ا، وثاني حاجه خاصنا نحدوا اف موان 1 دو اكس. دونك اول حاجه باش نبينوا ان اف تقبل داله عكسيه فخاصنا نخدموا بالخاصيات ديال الدرس. دونك اول حاجه كما قلت لكم باش نبينوا ان اف دونك نديروا اف الا كانت اف عكسيه اف موان 1، فاول حاجه خاصها تكون اف داله متصله على داك المجال اي، وثاني حاجه خاص اف تكون رتيبه قطعا على داك المجال اي. دونك هاد جوج الشروط اللي خاصنا نحققهم في الاول عاد نقولوا ان اف تقبل داله عكسيه معرفه على ا. دونك اول حاجه غادي نديروها كما قلت كنبينوا ان خاصنا نبينوا ان اف داله متصله. عندنا اف فاف لي اكس كتساوي 5 اكس زائد 3 فهي داله حدوديه. حنا كنعرفوا ان الداله الحدوديه معرفه على اه كلها، دونك اف راه متصله على اه كله. دونك اول شرط درنا هو ان اف متصله على ا. ثاني حاجه خصنا نبينوا نخدموا ثاني حاجه خصنا نحسبوا المشتقه ديال اف لي اكس باش نشوفوا واش اف تزايديه او تناقصيه. دونك ثاني حاجه نحسبوا الاف بريم ديال اكس. دونك عندنا اف لي اكس كتساوي 5 اكس زائد 3، اف بريم ديال اكس كتساوي 5 عدد موجب يعني اكبر قطعا من صفر، ومنه اف تزايديه قطعا على ا. الشرط الاول محقق اف متصل على ا، والشرط الثاني هو متحقق يعني اف تزايديه قطعا على ا، ومنه دونك بما ان هاد جوج الشروط راهم متحققين ومنه اف تقبل دالة عكسية معرفة على اف لي ا. دونك دالة عكسية معرفة من اف لي ا يعني اف لي اي نحو اي اللي هي ا، حيت اف معرفة على ا دونك هي معرفة من اف لي دونك معرفه من اف لي اي، دونك هي معرفه من اف لي اي اللي هي جي كما درنا في الدرس. اف لي اي عندنا المجال اي هو ا، دونك اف لي ا خصنا نحسبوه. دونك دابا غادي نحسبوا اف لي ا اللي هو اف ا هو موان لانفيني بلس لانفيني. بما ان الداله تزايديه دونك الداله تزايديه دونك ما غاديش نبدلوا لهم البلايص، دونك غتكون هي معرفه من ليميت كون اكس طون موان لانفيني ديال اف لي اكس نحو ليميت
كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف لي اكس. حيتاش الاف ديال المجال راه هكا كي كنحسبوا ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال اف لي اكس وليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف لي اكس. ما غيرناش ليهم الترتيب ديالهم حيتاش تو سامبلومون عندنا الداله اف تزايديه كون كنتناقص اللي غادي نديرو هنايا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف لي اكس، وهنا غادي نديرو ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني موان لانفيني ديال اف لي اكس. دونك اول حاجه نحسبوا ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال اف لي اكس اللي هو كيساوي ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال 5 اكس بلس 3 اللي هو كيساوي موان لانفيني، وليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف لي اكس ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال 5 اكس زائد 3 دونك كتساوي بلس لانفيني. دونك هي دونك الداله اف لي ار، دونك فوالا المجال اف لي ار كيساوي موان لانفيني بلس لانفيني اللي هو كيساوي ار. دونك الداله عكسيه معرفه من ار نحو ار، دونك حسبنا الاف لي ار تخرج لنا كيساوي ار، لذلك اف تقبل داله عكسيه معرفه من ار نحو ار. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الاولاني. دونك ثاني حاجه دابا غادي نحسبوا غادي نحدوا اف موان 1 ديال اكس. دابا ندوزو للسؤال الثاني اللي هو حدد اف موان 1 ديال اكس. دونك باش تحدوا اف موان 1 ديال اكس فكنعرفوا ان اكس غادي يكون كينتمي لمجموعه الوصول كما قلت لكم، ماشي اف لي اكس. اف لي اكس كيكون كينتمي لمجموعه اي. هنا اف موان 1 لي اكس كيكون كينتمي لمجموعه اف لي اي، حيت اف موان 1 كما قلت لكم كيبدا من مجموعه الوصول كيمشي لمجموعه الانطلاق. دونك غنقول لي كل اكس من اي راه هو ار. دونك حنا راه عندنا الداله معرفه من ار نحو ار حيت حسبنا اف لي ار كتساوي ار. دونك لكل اكس من ار و y حتى هو من ار لدينا اف موان 1 ديال اكس كتساوي y كيكافئ. دونك فاش غادي نبغيو نقلبو نحيدو اف موان 1. دونك كما قلت لكم كندخلو واحد الخاصيه نسيت ما قلتهاش لكم في الدرس. دونك عندنا هنايا اف موان 1 مثلا ديال اكس كتساوي y. عندنا واحد الخاصيه كتقول ان اف موان 1 ديال اكس كتساوي اكس، بحال اللي كتقول هذه كتختزل مع هذه الاف كتختزل مع اف موان 1 كتبقى الاكس. دونك عاوتاني اف ولا درنا اف موان 1 اف لي اكس حتى هي كتساوي اكس. دونك خصها تكون اف موان 1 بحال كتختزل مع الاف. دونك لا ميم شوز اللي كنديرو هنايا. دونك هنايا باش تخرج لينا ديك القاعده اللي بغيت نكتب لكم دابا هنا، يعني باش نبغيو نقلبوا هاد اف موان 1 جهه اخرى غادي نخدموا بهاد الطريقه اللي قلت لكم. دونك باش نوصلوا لهاد دونك كما قلنا لكم في الدرس اف موان 1 ديال اكس كتساوي y، هذا كيعطي ان اف لي y كتساوي اكس. دونك كنحولوهم، ولكن كيفاش مشينا من هنا لهنا غادي نشرح لكم هنايا. دونك اف موان 1 ديال اكس كتساوي y، غادي ندخلوا هنا الاف فرون، هنا غادي ندخلوا الاف. دونك تولي عندنا اف فرون اف موان 1 ديال اكس كتساوي اف لي y ياك كما قلت لكم هنا كيتختازلوا. دونك اكس كتساوي اف لي y، وهذا الشيء اللي خرج لينا هنايا. وغادي منين جبنا هذا باش تقولوا باش ما تدوخوش ما تعرفوش منين جبتها. فوالا انا شرحت لكم منين جبتها. شنو دابا خاصنا حنا نخرجوا الاي غراك. دابا حنا خاصنا نحدوا اف موان 1 ديال اكس. حنا اف موان 1 ديال اكس كتساوي y، دونك خاصنا نعرفوا y شحال كيساوي. دونك اف موان 1 ديال اكس كتساوي y، دونك اف لي y كتساوي x. عندنا اف لي اكس كتساوي 5 اكس زائد 3، دونك اف لي y كتساوي 5 اكس زائد 3. دونك ما تدوخوش ما بين اكس و y، هادو كيبقاو غير دي فاريابل. دونك عندنا اف لي y، دونك غادي نحاولوا نعوضوا ال y بالقيمه ديالها. دونك 5 y زائد 3 كتساوي x. شنو الهدف ديالنا؟ هو اننا خاصنا نلقاو y شحال كتساوي. دونك غنحاولوا نخرجوا ناس نلقاو y شحال كتساوي. دونك كتعطينا 5 y كتساوي x ناقص 3 كيكافئ ان y كتساوي x ناقص 3 على 5. دونك فوالا خرجنا y، ومنه f موان 1 ديال x كتساوي x ناقص 3 على 5. فوالا ها هي ساهله. دونك كما قلت لكم خاص غير البراتيك باش تفهموا اكثر. دونك فوالا ها هو التمرين. المثال اللي عطيتكم ساهله، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان.